السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. وقبل ما نبداو ما تنساوش تابوناو معنا في لاشين، تفعلوا الجرس باش يوصلكم الفيديوهات ديالنا جداد، ودير لايك وتبارطاجي مع صحابك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دونك نتلاقاو في فيديو جديد وديما مع الدورة التكوينية في برنامج مايكروسوفت اكسل. دونك اليوم غادي نشوفوا الطريقة باش نديروا لا سيزي دي دوني، دونك باش ندخلوا لي دوني ديالنا في اكسل. دونك هنايا هاد لي دوني غادي نشوفوا بانهم كينقسموا برينسيبالمون ان 3 تيب. دونك عندنا لي دوني كي سون سو فورم دو شيفر، عندنا لي دوني كي سون سو فورم دو تكست، وعندنا لي دوني كي سون سو فورم سوا دو دات ولا دو طون. دونك غادي نبداو بلا بروميير بارتي. دونك سي لي شيفر. دونك بالنسبه لاكسل، دونك باش نسيزيو لي شيفر دونك سي فاسيل. باغ اكزومبل الا بغيت نسيزي ان شيفر دونك باغ اكزومبل 10. دونك فوالا، دونك هنايا كيعطيني 10 كيافيشيه ليا في لا بار دو فورمول. دونك هنايا هاد 10 باغ اكزومبل الا بغيت نافيشي من بعد منه دو شيفر ابري لا فيرغول ولا. دونك باغ اكزومبل 10,50 10 ونص. دونك انا بغيت يافيشي ليا دو شيفر ابري لا فيرغول. دونك يسوفي انني نمشي هنايا للديسيمال سيباراتور دي ميليي وغيبقى يعطيني دو شيفر ابري لا فيرغول. بغيت اكثر كنمشي لهنا باغ اكزومبل، هنايا كنزيد لو نومبر دو شيفر ابري لا فيرغول، ومن لهنا كنقص لو نومبر دو شيفر ابري لا فيرغول. دونك لي شيفر اللي نقدر نسيزي، دونك عندي بزاف ديال لي فورم ديالهم. باغ اكزومبل الا بغيت ندير واحد السلسله ديال لي نيميرو، باغ اكزومبل عندي 1، بغيت ندير 2، بغيت 3، ولكن ما بغيتش نسيزيهم كلشي. دونك il suffit انني نكتب لي 3 بروميير شيفر، ومن بعد غنشد من هاد الجنب هذا، دونك فين كاين هاد البلوس غادي نجد هو غادي يكمل ليا السلسله. دونك فوالا، دونك كمل ليا 1 2 3 4 5 6 اوليو باش انني نبقى دائما باش انني نكتبهم وحده بوحده. ولا باغ اكزومبل بغيت نكتب الشيفر ونبقى نزيد ب5، دونك عندي 5 10. دونك يسوفي انني نكتب هاد الجوج، غنزيد غيبقى يعطيني 15 20 25 اكسيتيرا. دونك حتى هو غادي يفهم السلسله اللي باغي انا، وغيبقى يزيد ليا دونك بداك لو نومبر اللي باغي نزيد به. دونك عندي نقدر ندير كما قلنا، نقدر ندير ان شيفر ديسيمال، نقدر ندير باغ اكزومبل لو بورسونتاج. بغيت لو بورسونتاج، دونك باغ نافيشي لو بورسونتاج، دونك يسوفي انني نشوف لا كاز اللي غادي نخدم فيها، ونجي لهنا عندي هاد لو سامبول دو بورسونتاج، كنكليك عليها كنقول ليه كون كوا لا فورم ديال هاد لا كاز سي ان بورسونتاج. باغ اكزومبل ندير 5%، غنكتب 5 هو غيعطيني لو بورسونتاج. باغ اكزومبل لا ميم شوز، بغيت هاد لي كاز هادوما كلهم يكون فيهم لو شيفر سو فورم دو بورسونتاج. دونك كاين دوكا اما سيليكسيونيهم كلهم ونمشي لهنا ندير بورسونتاج، دونك كون كوا هاد لو شيفر اللي غادي نكتب هنا دونك سي ان بورسونتاج. ولا يسوفي انني ناخذ وحده كليك عليها ونمشي هنايا لهاد هاد البروس هادي، كوم كوا كنقول ليه غوبرودوير لا ميزون فورم. يعني هاد لا ميزون فورم ديال هاد لاكاز هي اللي يعطيها ليا في هاد لي كاز هادو كاملين. دونك اي شيفر كتبت هنايا دونك غادي ياخذو هو كوم ان بورسونتاج. دونك سي بون. دونك بالنسبه لهاد السلسلات، دونك هاد السلسلات كما قلنا اكسل يسوفي انك نعطيوه لي دو بروميير شيفر ولا لي دو 3 ولا لي 3 بروميير شيفر ونجرو هو غادي يعرف. لا ميم شوز الا درناها اون هوريزونتال ولا اون فيرتيكال. دونك باغ اكزومبل درت هنا 1 هنا 2 هنا 3. دونك فوالا نسونطريهم كما قلنا، كنسونطريهم هاد البلاصه، كنسونطريو اون باردون هنايا كنسونطريو اون فيرتيكال، هنا كنسونطريو اون هوريزونتال. دونك الا بغيت 1 2 3 بغيت نزيد هنايا نكتب، دونك il suffit انني نجر كما قلنا دو لا ميم فاسون. دونك هو غادي يفهم وغادي يعطيني 1 2 3 4 5 6. دونك الا جريت في هاد لو سونس على اليمين دونك سي كنقول ليه زيد يعني تزايدي، ولكن الا جرت في لو سونس الاخر دونك باغ اكزومبل غادي نقول ليه غادي يفهمها كوم كوا تناقصي. دونك هانتوما شفتوا هنايا كان عندي 2 1 0، هنا دار ليا ناقص 1. باغ اكزومبل لا ميم شوز، باغ اكزومبل الا خديت باغ اكزومبل 10 20 زديت في هاد لو سونس
دونك غادي يزيد ليا 30 40 50 ولكن الا مشيت في لو سونس الاخر دونك غادي يدير ليا 0 ناقص 10 ناقص دونك فوالا دونك 0 ناقص 10 ناقص 20 ناقص 30 دونك اوليو باش انني نبقى نكتب هاد لي شيفر واحد بواحد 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 دونك يسوفي انني نكتب غير لي دو بروميي شيفر ولا شي حاجه ومن بعد من بعد ندير نجر بور ريبرودوير هذيك لا فورم دونك فوالا دونك من بعد قلنا شفنا البورسونتاج شفنا باغ اكزومبل الا بغيت نشوف لا ميزون فورم اللي بغيت دونك لا ميزون فورم اللي بغيت لهاد لو شيفر باغ اكزومبل دونك هنايا نقدر نكليكي ادروات غنمشي هنايا عندي فورما دو سيلول دونك هنايا فاش غنشوفوا الفورما دو سيلول غنشوفوا بان كيعطينا بزاف ديال لي فورما كيقول لي واش ان نومبر ستاندار ولا ان نومبر افيك هنايا دو شيفر ابري لا فيرغول هنايا ها هو لو نومبر دو ديسيمال الا بغيت جوج كنعطيه جوج بغيت كثر 3 ها هو 4 اللي بغيت كنزيد دونك فوالا دونك باغ ديفو كناخذوا دون لا بلوبار دي طون دو شيفر ابري لا فيرغول هنا باش كنستعمل لو سيباراتور دو ميليي يعني فاش كيكون عندي 1340 دونك ما بين الواحد وثلاثة كيدير واحد ليسباس بحال هكذا كما شفتوا فوالا دونك هنايا عندي واحد سيباراتور دو ميليي الا حيدت السيباراتور شتي لو شيفر كيولي مكتوب واحد حدا واحد دونك سي بيان دو فير هاد لو سيباراتور دو ميليي باش كتجي فاسيلمون انك تشوف لو شيفر وتقراه هنايا لو مونيتور دونك هنايا الا بغيت نكتب ونزيد حداه لو سامبول ديال الفلوس باغ اكزومبل هنا غنزيد سوا الدرهم بالنسبه حنا عندنا في المغرب سوا باغ اكزومبل هادوما كاع العملات دونك هنايا سوا الاورو سوا الدولار سوا على حسب كل بلاد شنو هي العمله ديالها دونك هنايا باغ اكزومبل الا درت هاد لا فورم هادي دونك غنشوفوا هنايا غيدير ليا 5 درهم دونك الا درت اوكي هانتوما غتشوفوا فوالا دونك 5 درهم افيك دو شيفر ابري لا فيرغول دونك نرجع المونيتير دونك هنايا كونطابيليتي هنايا لا دات غادي نشوفوها من بعد دونك هنا فوالا البورسونتاج دونك هنايا البورسونتاج افيك دو شيفر ابري لا فيرغول دونك هنايا كما شفناه فراكسيون دونك 1 sur شي حاجه دونك الا بغيناه بغيت نكتب زعما سو فورم دو اون فراكسيون كسر هنايا سيانتيفيك الا بغيت على بويسونس 5 في 10 على بويسونس شي حاجه دونك هنا الا بغيت تكست يعني غيكون عندي لو كونتوني ديال داك لا سيلول داكشي اللي عندي في لا سيلول غيكون الفا نيميريك فيه شويه ديال لي شيفر وشويه ديال لو تكست اكسيتيرا هنايا سبيسيال وهنايا بيرسوناليزي الا بغيت انا بيرسوناليزي كيف بغيت نختار اون بيرسوناليزاسيون من هادوما اللي كاينين دونك فوالا دونك باغ اكزومبل غادي نحيد هاد 5 درهم هاد لو شيفر ديال المونيتير دونك شنو كندير يسوفي انني نمشي لان شيفر اللي عادي وناخذ لا ميزون فورم ديالو ونديرها هو غيرجعوا ليا كما كان دونك فوالا دونك هنايا شفنا البورسونتاج شفنا لو شيفر شفنا كيفاش نزيدوا لا سكسيسيون ديال لي شيفر بلا ما نكتبوهم كاملين دونك من بعد غادي ندوزو لو تكست دونك لو تكست باغ اكزومبل دونك لو تكست نقدر نكتب اللي بغيت دونك باغ اكزومبل هنا نكتب secours est destiné par exemple à ceux qui veulent par exemple apprendre Excel donc voilà إلا شفتوا دونك هاد لو تكست هذا هنايا راه غادي على بزاف ديال لي سيلول دونك كاينه لا سيلول الاولى والثانيه والثالثه دونك كاين بغيت انا نافيشيه في سيلول وحده دونك شنو كندير دونك كنجي لهاد لا سيلول اللي كتبت فيها اللي كنكليكي عليها كيعطيني هنا في لا فورمول سو كي ايكري في لا سيلول دونك هنايا نمشي لهنا باش نكبر لا طاي ديال لا سيلول باش انها تولي تاخذ هاد لا فراز كلها دونك كنكليكي دو فوا هانتوما شفتوا لا سيلول كبرات حتى خدات لا فورم ديال الكتابه اللي مكتوبه فيها سينو بغيت نخليها صغيره او بغيت هاد الكتابه كلها تدخل في لا سيلول كنجي لهنا وكندير رونفويي على لين اوتوماتيكمون دونك الا درناها غتشوفوا بان الكتابه كلها غادي تجمع في هاد لا سيلول بهاد لا طاي هادي فوالا دونك هنايا غنسونطريها في لي دو سونس باغ اكزومبل سونطريها غير اون هوريزونتال دونك اون فيرتيكال نديرها ا غوش دونك بغيت نبدل لا بوليس كما قلنا دونك يسوفي انني نمشي هنايا ونختار لا كولور اللي بغيت باغ اكزومبل نكتبها بالحمار بغيت
نلون لا سيلول دونك هنايا يسوفي انني نختار نمشي لهنا ونختار اللون اللي بغيت ديال لا سيلول فوالا دونك هنايا باش نكتب عن تكست دونك شي مرات باغ اكزومبل الا ما تافيشاش ليا لو تكست واخا كتبت التكست وما تافيشاش ليا تافيشاو ليا اما دي دياز ولا شي حاجه دونك كنمشي كنكليكي ادروات فوالا وكنمشي لا ميزون فور هنايا او ليو ديال هاد ستاندار دونك شنو غنمشي ندير كوم كوا il s'agit d'un texte فوالا دونك il s'agit d'un texte كافيشي لي تكست هنا وكنقول ليه بان هاد لا سيلول هادي سي ان تكست وغادي يعطيني لا دوني ديالها دونك نشوفوا عاوتاني الا بغينا باغ اكزومبل سو فورم دو تكست نقدروا نلقاو لي جور باغ اكزومبل عندي لاندي غادي تشوفوا بان بغيت نكتب لي جور ديال لا سيمين دونك il suffit انني نكتب لاندي الا جريت دو لا ميم فاصون كيما درت في لي شيفر دونك هنايا غتشوفوا بان غيكتب ليا غيكمل ليا كاع لي جور ديال لا سيمين باسكو هادوما سو سون ديجا دي ليست بري ديفيني عند اكسل دونك غنشوفوا من بعد كيفاش الا بغينا نزيدوا شي ليست ولا نقصوها دونك هنايا غتشوفوا لاندي ماردي ميركودي جودي فوندردي سامدي اي ديمونش دونك هنايا فوالا دونك لا ميم شوز الا بغيت نديرها في هاد لو سونس دونك فوالا لاندي ماردي ميركودي جودي فوندردي سامدي فوالا اي ديمونش دونك سواء في هاد لو سونس في لا كولون ولا في لا لين دونك فوالا دونك هذه هي بالنسبه لي جور ديال لا سيمين لا ميم شوز بور لي موا دونك فوالا دونك باغ اكزومبل كتبت هنا جانفيي نشوفوا شنو غادي يعطينا من بعد دونك فوالا ها هو كمل ليا جانفيي فيفري مارس افريل ماي جوان جويي اوت سبتمبر اكتوبر نوفمبر ديسمبر دونك عاوتاني كيعاود دونك لا ميم شوز عاوتاني الا بغيت نديرهم اون كولون دونك فوالا جانفيي فيفري مارس افريل دونك il suffit انني نكتب غير لو موا الاول منين غنبدا ونجر سواء في هاد لو سونس ولا في هاد لو سونس وهو غادي يعطيني لا سويت الا جريت في لو سونس نيجاتيف دونك يعطيني الشهر اللي قبل منه الا جريت عاوتاني الفوق دونك يعطيني لا ميم شوز الشهر اللي قبل منه دونك على اليمين ولا اسفل دونك سي بلس على اليسار ولا اعلى دونك سي موان فوالا دونك هذه فيما يخص لو تكست دونك لي موا دونك نشوفوا من بعد دونك شنو بغينا نكتبوا باغ اكزومبل بغينا نزيدوا نشوفوا هاد لي ليست هادو ما فين كاينين بري ديفيني دونك باش نعرفوهم دونك il suffit اننا نمشيو فيشي نمشيو اوبسيون دونك غنشوفوا اوبسيون دونك هنايا لي زوبسيون افونسي غنمشيو باردون جينيرال دونك فوالا جينيرال دونك هنايا فوالا هنايا غنلقاو بان عندنا لا ليست لي ليست بيرسوناليزي دونك الا شفت هاد لي ليست بيرسوناليزي دونك هنايا عندي فيها لي ليست لي ديجا كاينين بيرسوناليزي في اكسل دونك عندي لي جور ديال لا سيمين en anglais avec l'abréviation مكتوبين كاملين لي موا avec l'abréviation مكتوبين كاملين بالفرنسي عاوتاني ديمونش لاندي l'abréviation مكتوبين كاملين لا ميم شوز بور لي موا جانفيي فيفري مارس دونك هادو هما لي ليست اللي كاينين بريديفيني باغ اكزومبل انا الا بغيت نزيد واحد لا ليست دونك بغيت نزيدها دونك عندي دو فاصون باش نزيدها سوا كنزيدها من هنا باغ اكزومبل غنزيد غنكتب فيها باغ اكزومبل هاد لا ليست غنقول فيها je dis n'importe quoi les noms des villes par exemple on va dire Fès Meknès par exemple Rabat donc voilà Rabat donc par exemple Casablanca voilà donc Casablanca ندير par exemple Marrakech donc Agadir par exemple donc هاد لا ليست هذه غتشوفوا بان هاد لي فيل غادي نديرها كوم اون ليست بري ديفيني دونك غنجي لهنا وغندير اجوتي وغتشوفوا بانها غتزاد هنايا باغ اكزومبل الا درتها فوالا دونك فوالا ها هي تزادت دونك هنايا غندير اوكي دونك هنايا نرجع ندير لا ميم شوز اوكي وغادي نشوف هنا il suffit انني نكتب فاس وغادي نجر هو غيعطيني لي زوتر فيل فوالا دونك فاس مكناس غابه كازابلانكا مراكش اكادير فاس اكسيتيرا دونك كاين هاد لا فاصون باش انني ندير لا ليست بري ديفيني كاينه اون اوتر فاصون باغ اكزومبل نقدر نزيد بها لا ليست بري ديفيني باغ اكزومبل ندير
نشوف شنو اللي نقدروا نديرو. باغ اكزومبل نزيدو اون ليست اللي غندير فيها باغ اكزومبل نديرو لي بريير. دونك لي بريير شنو عندي الفجر ولا الصبح باغ اكزومبل الصبح الظهر العصر المغرب العشاء. فوالا دونك هنايا عندي فوالا دونك هنايا نزيد الفجر الصبح باغ اكزومبل فوالا. دونك هاد لا ليست هادية بغيت نبخي ديفينيها باغ اكزومبل غنبقى نزيد مواقيت الصلاة بالنسبة لكاع لي جور. دونك شنو كندير سي لا ميم شوز. دونك غنمشي فيشي نمشي اوبسيون غنمشي اوبسيون افونسي غادي نمشي جينيرال فوالا دونك ها هي جينيرال غنمشي موديفيي لي ليست بيرسوناليزي. دونك لا بروميير فوا كنا زدناهم من لهنا دابا غادي نزيدوهم من لهنا باسكو ديجا عندنا واجدين. دونك هنايا امبورتي ولا نمشي ديريكتومون لهنا غندير فوالا غندير اوكي. دونك ها هما تزادوا ليا. دونك الا درت اجوتي باردون امبورتي فوالا ها هما زادهم ليا هنايا. دونك هنايا غندير اوكي اوكي. دونك هنايا الا شفت باغ اكزومبل غادي نحيد هادوما كاع اللي شفنا باغ اكزومبل وغادي ندير الفجر. دونك يسيفي انني ندير الفجر نزيد ها هو كتبهم ليا كاملين الصبح الظهر المغرب العصر المغرب العشاء. سي بون. دونك باغ اكزومبل نقدر ندير اون اوتر نزيد لي سيرفيس اللي عندنا باغ اكزومبل في الشركه. دونك غندير بان ولا لي ديريكسيون. دونك عندي باغ اكزومبل لا ديريكسيون عندي فينانس عندي ار اش ريسورس هيومان عندي اشا عندي برودكسيون عندي لوجيستيك باغ اكزومبل عندي ديريكسيون سيستيم دانفورماسيون هنايا اس اي سيستيم دانفورماسيون. باغ اكزومبل عندي comptabilité وعندي باغ اكزومبل clientèle وعندي marketing. دونك جو في بروسيدي دو لا ميم فاصون باش انني هاد لا ليست هادي الا كنت محتاجها غنبقى نعاودها دائما. دونك سي با لا بين باش نبقى دائما نكتبها. دونك شنو غنجي نديفينيها كوم اون ليست بري ديفيني ونمشي اوبسيون ونمشي توجور اوبسيون افونسي نمشي جينيرال موديفيي لا ليست وهنايا عاوتاني غندير لا ميم شوز. دونك امبورتي لا ليست فوالا. دونك غندير اوكي اونطري ومن بعد غندير امبورتي وغنلقاهم ها هما تزادوا هنايا. دونك هنايا فوالا دونك فاش تزادوا دونك اوكي اوكي. دونك هنايا باغ اكزومبل يسيفي انني نكتب فينانس فوالا. دونك غادي نجر ويعطيني هادوك لي دوني كاملين. دونك هنايا بديت ليه مينيسكول دونك داكشي علاش طاه ليا مينيسكول. وإلا بديت هنايا ماجيسكول دونك هو غادي يفهمها غادي يعطيني اي كومونسي باغ اون ماجيسكول. دونك فوالا دونك هذه هي لا بارتي تو سكي كونسير لا بارتي تكست. وإلا بغيت نحيد شي ليست بري ديفيني دونك ما بغيتش محتاجها دونك كنجي هنايا موديفي لا ليست وغنمشي غنسيليكسيوني هاد لا ليست ونجي لهنا غندير سوبريمي لا ليست sera supprimée définitivement. Ok, la même chose par exemple, supprimer. Ok, voilà. Donc, supprimer les listes اللي زديت. من بعد عندنا الوقت. دونك الوقت ولا لي دات. دونك لا دات غنشوف تقريبا ديما خصني نشوف لا دات والوقت لا فورم ديالهم اللي عندي هنايا في البيسي. دونك هنايا هاد لا فورم خصني نحاول لي دات اللي نكتبهم بهاد لا فورم. باغ اكزومبل هنايا غادي نكتب عندنا لو 29/05/2020. دونك هنايا الى غيكتبها ليا هو بهاد لا فاصون باسكو سي بري ديفيني.
ولا الا بغيت نبدل لا فاصون غنمشي لا ميم شوز كما قلنا كليكي ادروات نمشي لفورمات سيلول وهنايا لا دات وغادي نختار باغ اكزومبل لا فورم اللي بغيت. دونك انا عندي مكتوبه بهاد لا فاصون بغيت نكتب لو جور و لا دات و لو موا دونك غندير بهاد لا فاصون تشوفوا هانتوما كيف غتبدل فوالا فوندردي 29 ماي 2020. بغيت نبدل لا فورم نشوف نختار شي فورم وحده اخرى باغ اكزومبل بحال هكذا دونك لا ميم شوز ها هي دونك 29 ماي 2020 ولكن باغ ديفو دونك اون بريفير خلي هاد لا فورم اللي كاينه. دونك غتشوفوا بان باغ اكزومبل الا بغيت نزيد هاد لي دات نكتب نشوف 30 40 هادي سي با لا بين 30 ونشوف الشهر و لو 1 6 اكسيتيرا اكسيتيرا دونك سي با لا بين باش انني نكتبهم كاملين ولكن يسوفي كما قلنا انني نجر هو غادي يعطيني. دونك عندي لو 29 5 لو 35 لو 31 5 ومن بعد غيدوز ليا لو 1 6 لو 2 6 لو 3 6 اكسيتيرا اكسيتيرا عاوتاني فاش غيسالي 6 غيدوز ل 7 اكسيتيرا. لا ميم شوز الا جريت à droite donc voilà donc c'est la même chose donc هو كيشوف بان هذيك لا دات كيقراها وكيبقى يزيد ليا لا جورني. باغ اكزومبل الا بغيت نقول ليه نهار افيشيه ليا ولكن النهار الثاني ما تافيشيهش ليا باغ اكزومبل نهار ييه ونهار لا واحد كيخدم جور كيخدم وجور لا دونك عندي لو 29 كيخدم من بعد عندي لو 31 5 عاد كيخدم دونك هنايا غتشوفوا لو 21 31 دونك نقصت النهار الا زديت غينقص ليا حتى هو نهار شتي دونك لو 1 6 ما كتبوش كتب ليا لو 2 من بعد لو 4 فوالا دونك اكسيتيرا. دونك لا ميم شوز في هذا لو سونس باغ اكزومبل الا درت هنايا ندير نهار الخدمه ويومين لا باغ اكزومبل 29 غادي يخدم لو 30 لو 31 ما غاديش يخدم دونك حتى لو 1 6 فوالا دونك لا ميم شوز دونك يعاود يكتب ليا لو 4 غيمشي لو 2 لو 3 ما غيديرهمش عاوتاني لو 5 لو 6 ما غيديرهمش يمشي لو 7 اكسيتيرا. دونك انا اللي كنعطيه لا ريغل ديال داك السلسله اللي خصو يتبع ليا. دونك بالنسبه لي دات وكنختار كما قلنا لا ميزون فور اللي بغيتي. من بعد عندي ديال التوقيت دونك ديال التوقيت دونك باغ ديفو دونك شنو كنديرو هو ان كندير الساعه باغ اكزومبل دابا 10 و 29 دقيقه دونك كندير الساعه وكندير من بعد منها التوقيت. دونك هنايا نمشي فورما سيلول دونك هنايا اور فوالا دونك هنايا اور دونك هنايا لي سكوند ما عنديش دونك فوالا دونك واخا هو يعطيهم ليا سي 00 فوالا دونك هنايا عندي فوالا بارامتر فوالا دونك هذه لا فورم ديال الساعه. نقدر ندير une autre forme par exemple ندير 22 00 ندير par exemple ولا ندير لا فورم هذه لا فورم ديال 24 heures وعندنا لي فورم الاخرين ديال 12 heures دونك par exemple 5 ديال الصباح كندير 5 am وديال العشيه par exemple كندير دونك هنايا 6 am فوالا دونك هنايا يبقى يزيد ليا بالساعه باسكو ولكن غتشوفوا من بعد 12 غيولي يدير ليا فوالا بي ام دونك هنايا بدا بري ميدي دونك بوست ميدي بدا ليا دونك هنايا عاوتاني غيدير ليا 1 2 بي ام ديال العشيه دونك 1 2 3 دونك كاينه اما لا فورم ديال 24 اور يعني من 1 حتى ل 23 و 59 واما هاد لا فورم ديال ا ام الصباح ابارتير من 12 كيولي يعطيني بي ام دونك فوالا عاوتاني كيولي 1 2 3 اكسيتيرا. دونك فوالا تقريبا دونك هادو هما لي فورم ديال البيانات اللي يمكننا ندخلو في اكسل دونك سوا لي شيفر سوا لي تكست سوا لي طون. دونك لي فورم هما هادوما اللي شفنا. دونك بغينا السلسلات احنا شفناهم كيفاش نديروا السلسله بلا ما نضطروا اننا نكتبوا كل شفر ياخذ لنا بزاف ديال الوقت دونك اون دوا تونير كونت ديال لا فورم اللي عندنا في الكمبيوتر ديالنا. بقى واحد الاشاره هو ان باغ اكزومبل الا بغيت نقول له يكتب لي الوقت اللي كاين دابا ولا لا دات يكتب لي لا دات اللي كاين دابا. دونك باش يكتب لي لا دات اللي كاين دابا دونك il suffit انني نمشي
نبرك على كنترول وعلى بوان فيرغول. دونك فوالا، دونك فاش كنبرك على كنترول بوان فيرغول كيعطيني سي لو راكورسي ديال لا دات ديال دابا. دونك فوالا، دونك نتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، واذا كان عندكم شي تساؤل على هاد لا فورماسيون دونك مرحبا خليوها لي في الكومونتير، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد. دونك الى اللقاء، ما تنساوش ديروا لايك، تبارطاجيو، تابوناو في لاشين. الى اللقاء.